مشاهدي بنا تيفي وين ما كنتم، مرحبا بكم معنا في باتيسري فين. معكم حياة نية. الوصفة تاعنا نهار اليوم هي une mousse à l'orange, une recette très facile et rapide. Pour cela عندنا alors 100 g les jus d'orange, 2 feuilles de gélatine, عندنا 75 g تاع le sucre cristallisé, عندنا 4 jaunes d'œufs وعندنا لا شونتيي وزوج حبات تشينا. نبداو لا بروميير دي شوز، نحطو عفوا لا جيلاتين تاعنا في الماء بارد توجور. نكسرو لي فوي دو جيلاتين تاعنا نحطوهم في الماء باش يطراو. توجور كي نديرو لا جيلاتين تاعنا باش يعني تطرى لازم نحطوها في الماء بارد ابوبخي واحد 10 مينوت، نقطعها بلو بوتيت واحد 10 مينوت هكذاك تولي لنا طريه باش نقدروا نستعملوها. نزيد نعمل لها شويه حتى تتغطى لي كاع لا جيلاتين. نخليها بجيه. ناخذ une petite casserole. Voilà. نجو نحطو لو جو دورانج تاعنا داخل لا كاسرول يسخن. Voilà. La procédure هادية c'est à peu près comme une crème pâtissière. وناخذو قلت عندي 4 صفار البيض و 75 غرام دو سكر كريستاليزي اللي حنجو نخلطوهم مع بعض. نحطو صفار البيض تاعنا ونزيدو له لو سكر. فوالا ونخلطوهم مع بعض حتى وين يعني يذوب لنا السكر تاعنا مع البيض. ونستنى لو جو تاعي تاع التشينا غير يسخن، نجي نزيدو فوق هاد لو ميلونج. يعني هاد لا روسيت حنديروها في دي فيغين، يعني هي رانا فصل الشتاء ويعني لي زورانج متواجده اون بلوس دو فيتامين سي، دونك ملاح فصل الشتاء وما يشدولناش بزاف اليد. لازم حتى وين لو سكر تاعنا ما يوليش يغرانسي كي نخلطو بالفوي. ونلاحظوا بلي بدا يبيض يعني شويه، ما نحوسوش يعني يدوبل دو فوليوم ولا يبيض بزاف، جوست كو لو سكر تاعنا يعني يديسو في البيض، يعني يتحلل مع البيض باش نزيدو له لو جو تاعنا. لو جو تاعنا قريب يسخن. يعني انا لو جو تاعي كي عصرتو خليت فيه شويه لا بولب، ما يعني ما صفيتوش بور افوار شويه هادوك لي بولب كي ناكلو لا موس تاعنا. نجي ناخذ لو جو دورانج تاعي، جو في لو فيرسي فوق البيض تاعي والسكر
ندير حاجه باش ما يزلقش. فو سافوار بلي كي نزيدوه بالعقل ونحركو باش البيض تاعنا ما يطيبش. حتى وين نكملو لا كونتيتي، نخلطو بيان في لي باروا ونعاود نرد لو ميلونج تاعي بسم الله داخل لا كاسرول ونردو فوق النار. نردو فوق النار نقعد نحرك يعني حتى يتقالي شويه. C'est le même principe كيما pour la crème pâtissière، يعني toujours النار تاعكم تكون قويه. انا درت اون موس بلورانج، نتوما تقدروا ديروها بنيمبورت كال اوتر فروي. ديروا لا ميم بروسيدور، يعني لو جو دو فروي سخنوه وضيفوه فوق لو سكر اي لي زو تاعنا. فوالا مع رانا نخلطو نلاحظوا بلي بدات لا كونسيستونس تاعها يعني تتقال. تقدروا تاني اوليو ما نديروا هاد لا موس يعني في دي فيغين، تقدروا بوفي غارنير يعني فوز اونترومي بها، كديروا ان بسكوي ولا فوس لا بلاص لا كريم باغ اكزومبل اون كريم او بور ولا نديروا اون موس على لورانج. Une fois le mélange تاعي يعني بدا يتقال نجو نزيدو اور دو فو. توجور لازم نحو الكاسرونه من النار باش نزيدو لا جيلاتين. ناخدو لا جيلاتين تاعنا اللي كنا درناها في الماء بارد لا غامولي يعني حتى تولي بهذا الشكل. نجو نعصروها بين صباعتينا ونضيفوها في لو ميلونج. نحركو انرجيكمون يعني باش تذوب لنا لا جيلاتين تاعنا. وراني مانيش فوق النار، راني اور دو فو. هذا هو لو فو اللي كنت نستعمل فيه، هذا راهو طافي. دوك بيد ما راهي سخونه نجو نديروها في لو بيتران تاعنا في لو روبو يعني باش تبرد لنا وميم طون باش elle devient mousseuse. Voilà. بسم الله. نجو نخلطوها فيتاس ماكسيمال. إذا شفناها بلي تخرج نقصو شويه لا فيتاس. الوغ هاد لا موس راح نزيدو لها اون كريم دمي ليكيد. انا عندي في لو فريغو 100 غرام دو كريم ليكيد. يفو كو لا كريم تاعنا تكون في لو فريغو باش تطلع لنا لازم تكون فريمون بارده. دونك ناخذ ان ريسيبيون سي اون كريم فريش ليكيد يعني نجو نضربوها باش نردوها دمي ليكيد. بسم الله. توجور باش تطلع لنا لا كريم لازم تكون فريمون بارده من لو فريغو. اذا ما كانتش بارده ما تصدقلناش يعني ما طلاش. ونجو نضربوها
توجور فيتاس ماكسيمال كي تكون عندنا اون شونتي ولا اون كريم فريش راني حابين نردوها دومي ليكيد ولا يعني نطلعوها بفيتاس ماكسيمال. يعني نضربوها شويه لو طون لي تولي دومي ليكيد برك. يعني اللي ما يعرفش فيكم كيفاش تولي لا كريم دومي ليكيد ابوبري تولي بهذا الشكل، يعني ميم تماسكه ما خفيفه بزاف. نردها لو طون لو ميلونج تاعي يبرد، نردها في الفريغو باش ما طيحليش. لو ميلونج تاعي نخليه في الباتور يدور حتى وين يولي كي نمس لي باغوا تاع لو باتور يعني يبردو. دونك هي واجده. entre temps نوجد لي زورانج تاعي. لاموس تاعنا حتكون فيها دونك يوغا لي زورانج من تحت و لاموس من فوق. دونك لي زورانج لو بلو سامبلومون دو موند نجي يعني نحي كوتي الفوقاني والتحتاني، يعني نحاول انه نحي ندي غير لي زاغروم تاعهم. بسم الله. دونك افيك ان كوتو لازم لو كوتو يكون بيان ايغيزي، يعني نجو ساير داير محباتشينا تاعنا، يعني نديرو حركه دائريه دو فاصون لي نحو لابو والقشره تاع لورانج. بسم الله. كوتو بزاف كبير جو لو شونج. فوالا نحاول يعني نجي ندير اون سيزاي ما بين يعني البراج تاع التشينا. نحاول ما نخليش كاع هاد الابيض. يعني جو بريفير نخليها اون غرو مورسو خاطش هذا حيجي في لو فون تاع لا فيرين تاعي. لاحظوا بلي ديجا لورانج لي تري جوتوز. هاد لو ديسير il est bien pour les enfants surtout فصل الشتاء. généralement les enfants ما يحبوش ياكلوا بزاف لي fruits donc en mousse ça passe plus facilement. La même chose pour la deuxième. Le mélange تاعي بدا يبرد ولا تشاد. يعني دو بريفيرونس نخيروا اون اورانج اللي ما تكونش عندها لا بو شارنو باش تجينا بلو فاسيل، يعني ما تكونش عندها القشره تاعها خشينه كيما هادي راهي القشره تاعها شويه خشينه. فوالا
نطلع شويه لا فيتاس تاع لو روبو. لانه اذا كان لو ميلونج تاعنا ما بردش بيان كي نزيدوا له لا كريم دومي ليكيد يعني لا كريم تاعنا تعاود طيح وما تصدقلناش لا موس. انتر طون نوجد انا لي فيرين تاعي نحط فيهم ديجا لورانج. انا لا موس تاعي جو لا دريسي في دي فيرين من هذا الشكل. دونك ابري لو ريست سي ان جو دونفون يعني نجو ناخدو l'orange, نوريلكم انا avec deux, on la met tout au fond de la verrine يعني هكذا à peu près بهذا الشكل. هكذا باش كي ناكلو لا موس on aura le mousseux et à la fin on trouvera les morceaux تاع لا موس تاعنا عفوا تاع l'orange. Voilà. لو ميلونج تاعي برد نطفي عليه نجيب لا كريم دومي ليكيد اللي درناها في لو فريغو ونجي افيك ان بوتي فوي نزيدو لو عفوا نحطو يعني لو جو هذاك اللي خليناه برد فوق لا كريم دومي ليكيد. فو با نديرو العكس عفوا قبل ما نديرها نقول لكم قلنا جامي ما نضيفو مكون ثقيل فوق مكون خفيف يعني هاد لو جو خفيف على لا كريم دومي ليكيد دونك نزيدو لو جو فوق لا كريم توجور الخفيف فوق الثقيل. بسم الله نضيفوه اون دو طون. نحاولوا نخلطوه بالعقل. نزيدلو عندي هنايا اون شونتي كنت طلعتها اللي حنستعملها لا ديكوراسيون لكن نستعملها اوسي داخل يعني ناخدو 2 غروند كويير منها ونضيفوهم لو ميلونج. يعني هاد لاموس دوك كي تبرد تشد روحها دوك تبان لكم الي ان بو ليكيد لكن لازم تقيسها البروده كي تبرد تشد روحها. ايطاب ريستون تري فاسيل يعني نجو نحطو كميه من هاد لاموس في لي فيرين. Et la même chose pour la deuxième verrine. Le temps اللي نعمر لا بوش ا دو تاعي بلا شونتيي ندخلهم في لو فريغو. يعني هي دو بريفيرونس نخلوها تشد روحها بيان كوم يلفو في لو فريغو باش نزيدو لها لا شونتيي لانه سا سبو كو لا شونتيي تاعنا تدخل كومبليتمون داخل لا موس
لكن معليش انا جوست باش نوري لكم طريقه التزيين ابوبري. قلت لكم توجور اللي ما يقدرش يطلع يعني لا شونتي بلا كريم ليكيد يعني يشري لا شونتي اون بودر. قلت لكم 100 غرام دو شونتي يطلعوها بالحليب يطلعوها بالماء. اذا درنا الماء يعني كاس تاع الماء مو ان دوا يعني وعندكم هي ميزانكم. لا مستحيل. يكونوا لي باغوا تاع لا فيغين تاعنا بيان بروبر. ونجو نديرو اون غوزاز دو شونتيي مالغري يعني 90% كابابل تهبطنا لكن معليش جوست باش نوري لكم. سينو جو بريفير فادي ابوبري نتوما نوري لكم يعني كي تكون شدت روحها ديرو اون غوزاز دو شونتيي. نقدروا نجو اون ديبوز ان بو دو زيس دورانج يعني بار دوسو. كي تكون شدت روحها بيان يعني كي نحطو لا شونتيي تاعنا ما تهبطش تقعد بيان فوق و بوفي ديكوري كون فو فولي. لكن معليش حنا جوست باش نوري لكم نتوما كي تكونوا في الدار يعني عندكم لي تساع تاع الوقت تقدروا ديروها في غردكم. جو ديبوز لي زيست ان بو انارشيكمون فوالا. فوالا لي موس تاعي elles sont prêtes. نتوما في بيوتكم ما عليكم غير تخلوهم في الفريغو دو 3 à 4 heures يعني حتى وين يشدوا روحهم. من بعد جو ديروا لا غوزاز دو شونتي كيما قلنا vous décorez avec un peu de zeste d'orange. الوصفه اللي خيرناها لكم نهار اليوم لحقت للنهايه تاعها. كانت وصفه خفيفه ونتمنى كانت ان شاء الله ظريفه. انا ما بقى لي غير نقول لكم بقاو ديما اوفياء لقناتكم بنا تيفي واليميسيون تاعكم باتيسري فين. نتلاقاو في عدد مقبل ان شاء الله نفس القناه نفس الموعد. سلام.